واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم ثالث درس من مادة لي اس في تي علوم حيث الأرض بالفرنسي والدارجة كالعادة. الاسم ديال هذا الدرس هو لي فولكون اي لو غولاسيون افيك لا تكتونيك دي بلاك. بالنسبة للناس اللي تيقراو بالعربية فراه ديجا كاين هذا الدرس هذا في القناة. الاسم ديالو هو الظواهر الزلزالية وعلاقتها بتكتونية الصفائح. بالنسبه اللي غادي تتبع معايا هذا الفيديو، الا كنتي مازال ما شفتيش الفيديو اللي فات ديال لي سيزم او اللي قبل منه ديال لا تكتونيك دي بلاك، فغادي تلقى صعوبه في فهم هذا الدرس، حيت دروس لي اس في تي بشكل عام مترابطين مع بعضياتهم. غتلقى الروابط ديال الدروس اللي فاتوا في الوصف ديال لا فيديو او في اول تعليق كالعاده. اذا ندخلوا في الموضوع. نبداو اولا بالاجابه على السؤال التالي اللي هو كيس كان فولكان؟ ما هو البركان؟ Un volcan est un ensemble géologique terrestre généralement conique qui résulte de la montée d'un magma. بمعنى أن البركان هو وحدة جيولوجية أرضية أو وحدة تضاريسية، وكلكم كتعرفوا شنو هما الوحدات التضاريسية حيتاش ديجا شرحتهم لكم في الدرس ديال الجغرافيا. المهم البركان هو وحدة تضاريسية مخروطية الشكل تنتج عن تصاعد الصهارة اللي هي الماغما. شنو كنقصدوا بمخروطية الشكل؟ كلكم كتعرفوا واحد القالب كتستعملوا الوالده ديالكم باش تصاوب لكم لا كريم المسكوته ولا الحلويات كي بحال هذا اللي في الصوره. شتي هذاك الشكل ديال هذاك القالب مثلث اللي متقوب من الراس ديالو، هذاك كيتسمى شكل مخروطي. حتى البركان داير بحال هكاك، وحتى هو كيخرج منه واحد السائل. غير هذا القالب هذا كتخرج منه الشكلاط ولا كريم، مي البركان كيخرجوا منه الحمم والصهاره اللي كتسمى بالفرنسي الماغما. الماغما هي الصهاره. إذا بعد ما تعرفنا على شنو هو البركان، دابا غادي نتعرفوا على لي زيليمون ديالو. ان فولكان اي كونستيتيي دو كون فولكانيك، كراتير، غاز اي سوندر، شوميني، ريزيرفوار دو ماغما او لا شامبر ماغماتيك. اذا بكل بساطه هادو هما لي زيليمون اللي تيكونوا لنا البركان. عندنا اولا المخروط البركاني اللي ديجا شرحته لكم ومثلتو لكم بالمخروط اللي كتستعملوا الوالده ديالك في الكريم وفي الحلويات، وكنقولوا له بالفرنسي كون فولكانيك. عقلوا مزيان على هذا الاسم، كون فولكانيك هو المخروط البركاني، هو هذاك الشكل المثلث اللي متقوب من الوسط. عندنا كراتير اللي هي الفوهات البركان. بكل بساطه هي الثقب اللي تيكون في اعلى البركان واللي كتخرج منه هذيك الحمم البركانيه. عندنا شوميني. شوميني سهله مهله، هي المدخنه كيف ما كتشوف في هذا الشكل. هذه المدخنه هذه دايره كي بحال شي جعبه طويله وغادا حتى لفوه هذا البركان. من تما كدوز هذيك الصهاره او الماغما كتبقى طالعه حتى كتسيل على السطح ديال الكره الارضيه من فوها البركان. عندنا الخزان الصهاري اللي كيتسمى بالفرنسي ريزيرفوار دو ماغما، وكنسميوه كذلك لا شامبر ماغماتيك، يعني الغرفه الصهاريه. عقلوا مزيان على هاد الاسمين، ريزيرفوار دو ماغما اللي هو الخزان الصهاري او لا شامبر ماغماتيك اللي هي الغرفه الصهاريه، عندهم نفس المعنى. شنو هما هاد البلاصه اللي دايره اللي شبه دائريه تحت الارض. تماك هذيك الماغما اللي كتطلع من باطن الارض، الصهاره اللي كتطلع من باطن الارض كتبدا كتجمع في هذيك البلاصه الشبه دائريه، كتجمع في الاخر كتبدا تطلع عبر المدخنه. فهاد الشيء اللي سموه اصلا العلماء بالخزان الصهاري، يعني كتبدا تخزن الصهاره تماك حتى كتعمر مزيان، عاد كتبدا تطلع عبر المدخنه وكتسيل على سطح الارض. إذا بعد ما تعرفنا على مكونات البركان، دابا غادي ندوزو لي تيب دي فولكان. On distingue deux grands types de volcans, les volcans effusifs et les volcans explosifs. Les volcans effusifs تنقولوا لهم بالعربية اسم البراكين الانسكابية، أما les volcans explosifs فهما البراكين الانفجارية. بطبيعة الحال غادي نشرح لكم كل نوع بالتفصيل، مي ركزوا معايا مزيان. ملاحظة: ملي تسالي المشاهده ديال هاد لا فيديو ما تنساش تنجز التمارين الالكترونيه اللي غتلقى الرابط ديالها في الوصف ديال لا فيديو كيف ما كتشوف. اذا باش تدخلوا للتمارين غادي تنقروا على الرابط اللي كنخلي لكم في الوصف ديال لا فيديو او لا في اول تعليق. الا بغيتي تخليه من الوصف ديال لا فيديو فغادي تنقرا على هذا المثلث هذا كيف ما كتشوف في الهاتف ديالك. من بعد غيظهر لك الوصف، هنا غتلقى الروابط الخاصه بالدرس اللي كيكون فيها التمرين والدرس مكتوب والى اخره. اذا ملي كتنقرا على الرابط ديال التمارين كتخرج لك هاد الصفحه كيف ما كتشوف. هذه هي الصفحه ديال التمارين على الموقع ديالنا. شنو كدير؟ كيخصك تنزل الاسفل بحال هكا حتى كتوصل للتمارين. التمارين هما هادو التمارين، وكتختار هنايا الاجابات الصحيحه من بين هاد الاجابات الاختياريه. فملي كتنقر على الاجابه الاختياريه كتلولك بالاخضر الا كان الجواب ديالك صحيح،
ولا كان الجواب ديالك غلط كتلون بالاحمر بحال هكا. من بعد كتكمل الاجابه على كافه هاد الاسئله هادو، وكتبقى غادي هكايا مع هاد التمارين حتى كيبانوا لك هاد الجوج ديال البوطونات في الغوز، وحده فيها مكتوبه غي سيي والثانيه مكتوب فيها كوريكسيون. فباش تحصل على النقطه اللي جبتي كتبرك على كوريكسيون. كيف ما كتشوف جبنا 2/10. نبداو اولا بلي فولكون ايفوسيف. Un volcan effusif se caractérise par une éruption effusive, une lave fluide, absence d'explosion et de projection. L'éruption effusive. Une éruption effusive se caractérise par une montée de magma. Lorsque le magma est fluide, il monte rapidement dans la cheminée jusqu'au cratère. Les gaz contenus dans le magma s'échappent facilement. La lave s'écoule sur les flancs du volcan, formant des langues collées. إذا دابا غادي نشرح لكم هادشي اللي قلنا بخلاصة. قلنا أولا أن البركان الانسكابي عنده ثلاثة الخواص أساسية. البركان الانسكابي بالفرنسي سميتو فولكون إيفوسيف، وعقلوا مزيان على هادشي اللي غنقول لكم مزيان حيتاش راه مهم بزاف هاد الدرس. الفولكون إيفوسيف أو البركان الانسكابي عنده ثلاثة الخواص أساسية. أولا عنده اندفاع أو طوران انسكابي إيرuption إيفوسيف. شنو كنقصدوا بهاد إيرuption إيفوسيف أو الطوران ولا الاندفاع الانسكابي؟ بكل بساطة هو الطريقة اللي كتخرج بها هذيك الماغما من هاد البركان. واش كتخرج هذيك الماغما بشي تفرقعة كبيرة كي بحال تفرقعات شي قنبلة نووية كيف ما كتشوف في هاد الصورة، أو لا كتخرج بدون انفجارات. فملي تنقولوا إيرuption إيفوسيف اندفاع أو طوران انسكابي، هنا كنقصدوا أن هذيك الماغما كتخرج من البركان بلا تفرقع. صافي، عقلوا على هاد المعلومة مزيان، تتخرج من البركان بدون انفجار. الخاصية الثانية هي أن اللافا اللي كتخرج من هذا البركان بدون انفجار كتكون لافا مائعة، لاف فلويد. شنو كنقصدوا بلاف فلويد أو لا لافا مائعة؟ بطبيعة الحال غادي نفهم لكم شنو الفرق بين الماغما واللافا فيما بعد، مركزوا معايا فقط في هذه المعلومة اللي بغيت نوصل لكم دابا. فاش تنقولوا على شي مادة مائعة كنقصدوا بالدارجة ديالنا أنها كتجري جارية، فهمتي؟ بحال الماء مثلا جاري، ماشي كي بحال العجينه مثلا. العجينه كتكون معجنه وثقيله، يعني تقدر ديرها في الطبسيل وتقلب الطبسيل ما طيحلكش العجينه، ولكن لما الا قلبتي به الطبسيل غيهبط الماء كله. فهمتي اش تنقصدوا بمائعه؟ ميعه زعما بالدارجه، يعني جاريه. الخاصيه الثالثه وهي لابسونس ديكسبلوسيون اي دو بروجيكسيون، يعني عدم حدوث الانفجارات و الانبعاثات الغازيه. صافي، عقلوا على هاد الخواص ثلاثه مزيان ديال لي فولكون ايفوسيف. كتكون عندهم ايرuption ايفوسيف، كتكون عندها لاف فلويد، وما تيكونوش فيه لي زيكسبلوسيون و لي بروجيكسيون. دابا غادي ندوزو النوع الثاني للاسم ديالهم، البراكين الانفجاريه، لي فولكون اكسبلوسيف. Un volcan explosif se caractérise par une éruption explosive, des explosions violentes et une magma visqueuse. L'éruption explosive. Lorsque le magma est visqueux, il s'élève lentement dans la cheminée. Les gaz de magma s'échappent alors difficilement, provoquant de violentes explosions. On parle alors d'éruption explosive. إذا هادشي اللي قلت لكم بخلاصة كيعني أن البراكين الانفجارية أو لي فولكون إكسبلوسيف هي واحد البراكين اللي كتميز بثلاثة الخواص خصكم تعقلوا عليها مزيان. أولا تيكون نمط الاندفاع ديالها ولا الطوران ديالها انفجاري، بالفرنسي كنقولوا له ايرuption اكسبلوسيف. شنو تنقصدوا بهاد ايرuption اكسبلوسيف او لا انفجار او لا نمط اندفاع انفجاري ولا طوران انفجاري؟ بكل بساطه هو الطريقه اللي كتخرج بها الماغما من هذا البركان. الماغما كتخرج من هذا البركان بواحد التفرقيعه كطرا على مستوى الفوهه هذا البركان، كتفرقع هذيك الفوهه ديالو بواحد الشكل كبير بحال تفرقعات شي قنبله نوويه، عاد كتخرج هذيك اللافا ديال هذا البركان. ثانيا كيتميز هذا البركان بانفجارات عنيفه، دي زيكسبلوسيون فيولونت. ثالثا الماغما ديال هذا البركان كتكون لزجه، ماغما فيسكوز. شنو كنقصدوا بهاد ماغما فيسكوز او لا صهاره لزجه؟ بكل بساطه كتكون صهاره معلكه وثقيله بحال شكل العسل. العسل ثقيل، الا درتيه في طبسيل وقلبتيه ما غاديش يهبط لك دغيا، عكس الماء الا درتيه في طبسيل وقلبتيه غادي يسلك الماء ديريكت. فالماغما اللي كتخرج من البراكين الانفجاريه لي فولكون اكسبلوسيف كتكون عكس الماغما اللي كتخرج من لي فولكون ايفوسيف.
البراكين الانسكابيه، حيت البراكين الانسكابيه اللي عقلتو كتخرج منهم ماغما كيفاش دايره، اولا لافا كتسمى بلاف فلويد يعني مائعه يعني سايله تتسيل دغيا. اما الماغما اللي كتخرج من البراكين الانفجاريه فهي كتكون ماغما فيسكوز ثقيله ومعلكه، العكس ديال الاولى. دابا غادي نشرح لكم شنو هو الفرق ما بين الماغما واللافا، الصهاره اللي هي الماغما واللافا اللي هي اللافا بالفرنسي. بكل بساطه اللافا هي ماغما بدون غازات. نزيد نبسط لكم اكثر، الا عقلتوا معايا في الدرس ديال تكتونيك دي بلاك تعرفنا على الماغما وقلنا ان الماغما هي عباره عن صخور ومعادن وغازات منصهره، يعني دابوا وتخلطوا مع بعضياتهم وعطاو لنا واحد السائل ليموني او الاصفر كيتسمى بالماغما. هذيك الماغما كتسرب عبر الشقوق ديال البراكين وكتسيل على سطح الارض، ولكن فاش كتكون طالعه هذيك الماغما وكتوصل لفواه هذا البركان وكتبدا تخرج الى سطح الارض، شنو كيطرى لها؟ كينفصلوا عليها الغازات كيبداو كيطلعوا على شكل بخار وكينفصلوا عليها وكيبقى غير واحد السائل الصفر. هذاك السائل الصفر بدون غازات ما بقاش سميتو الماغما ولا سميتو اللافا. صافي، اللافا هي ماغما بدون غازات بكل بساطه، سهله مالا. دابا غادي نتعرفوا على لا غولاسيون اونتر لي فولكون اي لا تكتونيك دي بلاك، يعني العلاقه ما بين البراكين وتكتونيات الصفائح. كالك لا كارت دو لا ريبارتيسيون مونديال دي فولكون اكتيف montre une concordance entre les limites des plaques lithosphériques ou plaques tectoniques et la répartition des volcans. Certains volcans se localisent au niveau des zones de convergence et d'autres se trouvent au niveau des zones de divergence. إذا بخلاصة كيف ما كتشوفوا معايا في هذه الخريطة التالية كنلاحظوا أن العلاقة ما بين البراكين وتكتونيات الصفائح كتجلى في التوزيع ديال هاد البراكين هذه على مستوى الحواف ديال الصفائح الغلاف الصخري لي بلاك ليتوسفيريك أو الصفائح التكتونية لي بلاك تكتونيك. كيف ما كتشوفوا فالخريطة كتبين لنا توزيع البراكين على مستوى العالم. كنلاحظوا أن هاد البراكين هذه كتوزع بالأساس على الحواف اللي كتفصل ما بين كل صفيحة وأخرى. على سبيل المثال كنلقاو ان هناك مجموعه من البراكين اللي كتوزع على مستوى مناطق التباعد، يعني البلايص اللي كتباعد فيهم صفيحه صخريه بلاك ليتوسفيريك على صفيحه صخريه اخرى. ملي كيبداو كيتباعدوا على بعضياتهم الارض اللي بيناتهم كتبدا كتشق، وهذيك الشقه شنو كيطرى فيها؟ كيتسرب من خلالها هذاك الماغما او هذيك الصهاره اللي كتخرج لنا على شكل بركان في الاخير. وكنلقاو كذلك ان هناك مجموعه من البراكين اللي كتوزع على مستوى مناطق التقارب، بلايص اللي كتقارب فيهم صفيحه مع اخرى. دابا غادي ندوزو لي فولكون او نيفو دو لا دورسال اوسيانيك او لي زون دو ديفيرجونس، بمعنى البراكين المتواجده على مستوى الذروات المحيطيه اللي هما لي دورسال اوسيانيك او لا مناطق التباعد لي زون دو ديفيرجونس. واخا قبل لا نتعرفوا على هاد البراكين نوضح لكم هاد لا دورسال اوسيانيك حيت كاين بزاف اللي ما قدرش يفهمها. شنو كنقصدوا بلا دورسال اوسيانيك ولا الذروات المحيطيه؟ شوفوا سمعوا غير الاسم ديالها سميتها الذروه لا دورسال، يعني الحدبه بالدارجه ديالنا. الذروه بالدارجه هي الحدبه، كي بحال هذيك الحدبه اللي كتكون مثلا عند الجمل، وبحال هكاك كاينه واحد الحدبه في الارض ديال المحيط، يعني الارض المحيط تكون غادا ملسه مساويه زعما، في الاخر كتلقى واحد الجبل صغير داير كي بحال شي حديبه طالع. هذاك الجبل الصغير اللي داير بحال الحديبه كيتسمى بالذروه المحيطيه او لا دورسال اوسيانيك، وهو اللي كيخرج منه هذيك الصهاره، يعني هو هذاك البركان اللي كيكون تحت الماء. صافي، سهله ماهله. فهاد البراكين اللي كتواجد على مستوى الذروات المحيطيه لي دورسال اوسيانيك او لا مناطق التباعد كتكون من نوع براكين الانسكابيه، يعني لي فولكون ايفوسيف. وعقلوا على هذه مزيان، البراكين الانسكابيه لي فولكون ايفوسيف كتواجد على مستوى الذروات المحيطيه. دابا غادي ندوزو لي فولكون او نيفو دي زون دو لا سوبديكسيون، يعني البراكين المتواجده على مستوى مناطق التمر. شنو كنقصدوا بمناطق التمر او لا لي زون دو سوبديكسيون؟ ديجا شرحناهم في الدرس اللي فات، مي نعاود نعطيكم واحد اللمحه عليهم. هما البلايص اللي كتغرز فيهم صفيحه محيطيه تحت صفيحه قاريه، سمعوا غير سميتها التمر، يعني شي حاجه كتخبى او لا كتستمر. شنو هو اللي كيتستمر؟ اللي كيتستمر هو واحد الصفيحه محيطيه كتستمر تحت من صفيحه قاريه كتحشى تحت منها. فديك البلاصه ديال التمر ديك لا زون دو لا سوبديكسيون كتكون فيها واحد النوع د البراكين كيتسماو بالبراكين الانفجاريه لي فولكون اكسبلوسيف.
صافي. عقلوا مزيان على هاد القضيه. لي فولكون اكسبلوسيف كيتواجدوا على مستوى لي زون دو لا سوبديكسيون، مناطق الطمر. باش تزيدوا تفهموا مزيان علاش هاد البراكين الانفجاريه كيكون عندها نمط اندفاع ولا ثوران انفجاري، يعني كتخرج منها الماغما بواحد التفرقيعه اللي كبيره. غادي نعطيكم مثال بالكوكوط. الكوكوط كيكونوا دايرين ليها واحد الجعبه في الصفر د النحاس اللي كتركب فيها الصفاره. هذيك الجعبه شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هو تخلي هذوك الغازات ديال بخار الماء يخرجوا من الكوكوط. علاش داروا هذيك الجعبه؟ داروها حيتاش هذيك المرقه اللي كتكون في الكوكوط كيكون فيها الماء، وهذاك الماء ملي كيتعرض لدرجه حراره كبيره شنو كيتولي؟ كيتحول من الحاله السائله الى الغازيه، يعني كيولي بخار الماء. هذاك بخار الماء هو غاز، وفاش الغاز كيسخن كيف ما عرفنا في الدرس الاول ديال الفيزيك اش كيطرالو؟ كيبدا يطلع للفوق. فملي كيبدا يطلع للفوق الا ما لقاش منين يخرج شنو غيطرى للكوكوط؟ غتبقى تنفخ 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 حتى غتفرقع. عندكم تجربوا هذه القضيه في الدار، عندكم تمشيو تخنقوا الصفاره ديال الكوكوط ديالكم باش تجربوا هذه القضيه، حتى هذه راه خطيره بزاف. نفس القضيه كطرى كذلك حتى البراكين الانفجاريه لي فولكون اكسبلوسيف. هنا غادي تسولني مني كيجي الماء لهاد البراكين الانفجاريه باش تفرقع حتى هي كي بحال الكوكوط الا تخنقات؟ فغادي نجاوبك بكل بساطه، كيجي من الظاهره ديال التمر اللي كطرى الصفيحه المحيطيه اللي كتحشى تحت الصفيحه القاريه. فكيف ما كنعرفوا اولا كيف ما عرفنا مسبقا ان البراكين الانفجاريه لي فولكون اكسبلوسيف كتوزع على مستوى مناطق التمر، لي زون دو لا سوبديكسيون. وعقلوا على هذه المعلومه مزيان. ايوا شنو كيطرى في هاد لي زون دو لا سوبديكسيون؟ اللي كيطرى فيها هو ان الصفيحه المحيطيه اللي كتكون فازقه بالماء المحيط كتحشى وكتستمر تحت من الصفيحه القاريه. فهذيك البلاصه اللي تحت من الصفيحه القاريه كتكون سخونه بزاف بسبب ديك الماغما اللي كاينه تما. ايوا ملي كتدخل هذيك الصفيحه المحيطيه في ديك البلاصه السخونه اش كيطرى لهذاك القشره ديالها اللي فازقه؟ كتبدا كتنصهر، وكيبدا هذاك الماء اللي كاين في ديك القشره المحيطيه كيتبخر وكيندمج مع الصهاره اللي كاينه تماك وكيعطينا واحد الصهاره معلكه يعني لزجه، كنقولوا لها بالفرنسيه ماغما فيسكوز، يعني صهاره لزجه. هذيك الصهاره اللزجه تتكون غنيه ببخار الماء. ايوا هذيك الصهاره اللزجه كتبدا تطلع للفوق بشويه، وهذاك بخار الماء مع درجه الحراره المرتفعه كيبغي يخرج، كيبغي يتسرب من شي منفذ، ولكن الصهاره ثقيله ما كتخرجش دغيا. شنو كيطرا هنا؟ الضغط بزاف تيتزاد ديال هذاك الغاز ديال الماء، وبالتالي كتفرقع هذيك الفوه، هذا البركان عاد كتخرج الصهاره من تما.